كيبدا الفيلم ديالنا في الستينات في لندن. تولدات بنت الاسم ديالها ستيلا بشعر نصو كحل ونصو ابيض، وبما انها كتبان مختلفه على الاخرين كتولي محسوبه كغريبه وكاع ما كتبغي المجتمع. ستيلا صغيره عندها خيال كبير وحاسه زوينه في الموضه، ولكن الام ديالها كاترين كتحاول تعلمها بانها خاصه تتبع القواعد الا بغات تولي مصممه كبيره. ستيلا بطبيعتها كترفض داكشي اللي كيامروه بها الناس حيت هي ذكيه ولكن شويه مجنونه. كاترين كتصيفط ستيلا لمدرسه خاصه وكتقول لها باش تحاول تسيطر على الجانب الشرير ديالها اللي سماته هي كرويلا، وتبقى محافظه على الجانب الطيب والحنون ديالها. ولكن هادشي ما كيدومش حيت ستيلا واضح انها غريبه بزاف باش تندمج مع الدراري الصغار اللي قدها، ولكن وحده هي اللي قدرات صاحب معاها الاسم ديالها انيتا. ولكن باقي التلاميذ كيضحكوا عليها بلا رحمه. ستيلا ما بغاش تندمج معاهم، كتعنق الجانب الشرير ديالها وكتحارب التلاميذ اللي في الاخير كيضربوها في طارو ديال الزبل. وهنايا كتلقى راسها طاحت على واحد الكلب ضايع وكتسميه بادي. السلوك باسل ديال ستيلا كيخليها توصل عند المدير ديال المدرسه بزاف ديال المرات، وهذا الشيء كيخليها طفله فيها المشاكل وكيوقع صراعات بين الام ديالها والمدير. الام ديالها كتخرجها من المدرسه باش يبقى السجل ديالها نظيف، بالرغم ان المدير كان باغي يطردها، وديك الساعه غادي يكون السجل ديالها خايب. كاترين كدي ستيلا وبادي لندن باش يبداو حياه جديده وتشجعها على تحقيق الاحلام ديالها في الموضه. ولكن قبل ما يوصلوا كاترين كتوقف واحد الحفل شتوي كبير في هيلمان هول، وكتقول لها خاصني نهضر مع صديقه قديمه ديالي باش ناخذ الفلوس اللي غادي نحتاجوهم في حياتنا الجديده. ستيلا بغات تدخل الحفله ولكن الام ديالها صرت عليها تبقى في الطوموبيله وخلات ليها واحد العقد تبقى تشوف فيه اللون ديالو احمر اللي كتوصفه كتراث عائلي. منين شافت ستيلا الفستان غريب خرجات هي وبادي من الطوموبيله باش يشوفوا الحفله براسهم. لداخل ستيلا اندهشت من الموضه الفاخره وحسات لاول مره بانها كتنتمي لشي بلاصه، ولكن ملي بادي هرب ستيلا خاصه تجري وراه وسط الناس. وهنايا كيشوفوها الخدامه بانون وجون واللي كيحاولوا يشدوها، ولكن ستيلا كتهرب مره اخرى. ولكن بالزربه ما كيتبعوها ثلاثه ديال الكلاب ديال مالتين اللي شريرين وكتقدر تخبى برا. ستيلا كطيح ولكن الكلاب كدوز حداها بلا ما يمسوها. ملي كترجع كتشوف الكلاب كتهاجم الام ديالها كاترين وكطيحها من واحد الجبل اللي عالي حتى ماتت. الناس في الحفل كيشوفوا والبارونه كتقول لهم انه غير حادث وان المراه كانت باغيه تسرق منها السلسله ديالها. ستيلا كتلوم راسها على الوفاه ديال الام ديالها وكتجري تخبى في واحد الشاحنه ديال الزبل. ما كتلاحظش انها خلات العقد ديال الام ديالها تما. وفي الاخير كتوصل ستيلا النافوره المكان اللي بغات تزورو مع الام ديالها وكتعتذر على كل شيء اللي وقع. وكرويلا كتلاحظ انها ضيعت العقد اللي الام ديالها عطاتو ليها. وفي هذا الصباح ستيلا كتفيق على النافوره وكتشوف جوج لصوص صغار جاسبر وهوروس كيسرقوا الفلوس من تحت النافوره. جاسبر كيشوف بالزربه ان ستيلا كاع ما عندها عائله، وملي جاو البوليس اللصوص جبدوا كلابهم وهربوا. وستيلا وبادي قدروا يلاحقوهم حتى المخبأ ديالهم. الولاد عرفوا راسهم لستيلا وهي كتكتشف انها ولات يتيمه. جاسر حس بها وشجع هوروس باش يشوفها مزيانه في المجموعه ديالهم لان الوجود بنت ممكن يكون تشتيت ليهم. ولكن ستيلا كتلقى بلاصه امينه مع الولاد، ولكن الشعر نصو كحل ونصو ابيض ديالها واضح بزاف فكتصبغو باللون الاحمر. 10 سنين من بعد هادشي ستيلا ولات كبيره وعايشه مع جاسبر وهوروس. بادي وين كيلعبوا دور لوصوص صغار بذكاء، كيسرقوا طوبيس وكيدخلوا المنازل وكيديروا الخدع في الهوستل. بالرغم انها راضيه بحياتها البسيطه في الجريمه ستيلا مازال كتخدم على الموضه وكتحلم تولي مصممه في دار بارونه. في عيد ميلادها جاسبر وهوس كيسرقوا الكعكه وكيعطيوها ليها مع هديه خاصه ديال عرض العمل من عند بارونه في المتجر ديالها. جاسبر كيشوفها طريق باش تقدر تقبل في العرض، ولكن هوروس كيشك انهم باغيين يستغلوها. ستيلا متحمسه ولكن كتكتشف ان الخدمه ماشي مصممه ولكن غير عامله ديال النظافه بلا قيمه، وما غاديش تخدم في داكشي اللي كتحلم به. هي مصممه ديال الموضه. بالرغم من المجهودات ديالها المدير ما كيبغيش يشوف التصاميم ديالها. هوروس وجاسبر كيجيبوا الغداء ولكن ستيلا كتحس انهم كيقلبوا على الفرصه باش يسرقوا. ستيلا كتصر تقول انها بغات تخدم بصدق بلا اي جريمه. الكيس ديال الزبل كيفرغ عليها وكتولي موسخه والمدير كيوبخها وكتسالي الخدمه في الليل. ستيلا كتسرق شويه ديال الكحول وكتشرب باش تنسى وكتبدا تزين النافذه ديال العرض على الطريقه ديالها. الصباح كتفيق ستيلا سكرانه شويه وكتكتشف انها زوقت النافذه ديال العرض بشكل مميز، يعني ديك اللبسه ديال العرض عدلتها بالطريقه ديالها. وهنايا المدير بغى يطردها ولكن بارونه جايه وغادي تعجبها الخدمه ديال ستيلا وكتعرض عليها تخدم عندها رسميا في الدار ديالها. وستيلا كتولي المسؤوله الاولى على التصميمات الجديده والاصليه. ستيلا وبارونه كيتقربوا لبعضياتهم ولكن كتلاحظ ان بارونه قاسيه وما عندهاش الرحمه. ستيلا كتزور واحد المحل قديم وكتعرف انها هذه صاحبتها ارتي، وكتلاحظ الفستان الاحمر زوين في الواجهه من التصميم ديال البارونه. بعد ما قنعات البارونه بالموهبه ديالها ستيلا كتقرب اكثر من رئيسها، ولكن شافت العقد اللي في العنق ديال بارونه وكتعرف انه هو نفسه العقد ديال الام ديالها. كتسول على العقد والبارونه كتحكي لها القصه اللي اخترعتها غير من راسها على
الموظفه السابقه اللي حاولت تسرقها وطاحت من تما وماتت. هنا كرويلا كتولي حاسه بالكراهيه لبارونه وعارفه انها هي اللي دارت الحفله كامله بسبب الام ديالها حتى ماتت، وهي ماشي السبب حتى ماتت امها. ستيلا كتقول لهوروس وجاسبر اللي وقع وكتصر عليهم يديروا خطه ديال السرقه باش يرجعوا العقد الايام الجايه. ستيلا كتخطط لكل شيء وكتراقب الحراس والكاميرات، ولكن كتعرف ان بارونه غادي تعرفها الى حضرات الحفله. في ليله الحفله جاسبر وهوروس كيدخلوا كعمال وستيلا كتحضر بالفستان حمر طبيعي ديالها وكتسرق كاع الاضواء على البارونه. بعد ما تهز الحراس رويلا كتجلس وكدير التخطيط. هوروس كيوصل للخزنه ما فيه حتى شي سلسله والبارونه غادي تكون لابساها. البارونه كتستعمل الصفاره ديال الكلاب ديالها وستيلا غادي تكتشف انها نفس الصفاره اللي استعملتها باش يهاجموا الام ديالها، يعني هي اللي قتلت الام ديالها. والسرقه فشلت واللصوص كيهربوا ولكن الطوموبيله ديالهم كانت مشدوده. ستيلا كتقرر تركز على الانتقام. كرويلا دابا عايشه بالهويه ديالها كامله، كتزور صديقتها القديمه انيتا دارلينغ اللي ولات صحفيه وكتقنعها تستعمل العلاقات الصحفيه ديالها باش تنشر الاخبار على كرويلا. جاسبر وهوروس كيديروا عمليه ديال الاختطاف ديال الكلاب ديال مالتين بطريقه مضحكه شويه. كرويلا كتقضي اسابيع باش تسيطر على الحافلات ديال بارونه باسلوبها وارقتها كتخلي الناس يهضروا عليها وكتهبط بارونه من الصفحه الاولى. بارونه كتعصب بزاف وكتفصل المحامي ديالها راجل وكتكلف ستيلا بالتصاميم ديال الفستان ديالها لمجموعات الربيع. ستيلا كتستعمل الخامه غاليه وبارونه كتكون معجبه. في واحد الليله هوروس وجاسبر كيدخلوا الدار ديال بارونه وكيديروا الفوضى وكتكون كرويلا حاضره بالفستان ديال الكلاب ديال مالتين. بارونه كتظن ان كرويلا قتلت كلابها. كرويلا كتكتشف ان البارونه قتلت الام ديالها وبارونه كتسعى تقتلها من جديد، ولكن كرويلا كتفلت بفضل اللبسه اللي لابساها حيت كانت ملصقه فيها باراشوت. وستيلا ماتت ودابا كرويلا غادي تولي هي الوريثه. ولكن اللي زوين في هادشي كامل هي انها قبل ما تطيح كانت درت واحد الخطه باش ان كاع الناس اللي كاينين تمايا يتجمعوا ويشوفوا هادشي كامل، ولكن صدقات ستيلا ذكيه ومن كانت نقزات كانت عارفاها انها غادي تدفعها باي طريقه وغادي تموت لان ما كانش دايره شي احتياط. ولكن من طاحت غادي تطلق الباراشوت ديالها وغادي تهبط في واحد البلاصه، وهنايا غادي يشدوها وغادي نديوها للحبس. وهنايا غادي تولي كرويلا هي اللي عايشه في الهيل هول مع الفريق ديالها وغادي تكون هي الوريثه الاولى في هادشي كامل. وكتخطط المرحله الجايه تخلي جوج كلاب ديال مالتين عند دروج وانيتا وراجور كيبدا يغني اغنيه على كرويلا. المهم هنا اخوان سالي الفيلم ديالنا الى عجبكم ديروا معاكم لايك وديروا معاكم اشتراك وخليوا لي لايكات ديالكم باش هذا الفيديو يقدر يطلع، وتهلاو نتلاقاو في الفيديو الجاي.